صحيح أم خطأ، المسلسل بنت بلاد ال générique تاع أمل وهبي انت اللي كتبتيه؟ صحيح. اه، très bien. C'est une belle expérience parce que امل وهبي شتي عندها بزاف ما دارتش جديد. Ben في رمضان هدايا كي بالك راكم سمعتوا le générique. سمعنا، il est très très doux, très Voilà, une très belle chanson. راكي عارفه امل وهبي احساس وصوت، فنانة هايلة. Il est très très douce. وبنت البلاد شتي بالك حكاية تاعو تاثرت في الناس، كان خاص في générique هذيك الحكاية هذيك نديرها في حوصله كيما يقولوا. هي l'a senti ça، شغل déjà الحكاية كنت تشوفوا بالك احداث تاعها كاع طورت، ماشي كيما الجزء la saison 2. Voilà et voilà، درنا هذاك le générique والحمد لله، c'était un travail beau beau pour moi، الحمد لله، voilà.